انا اريد العب دوري ابطال، ما اريد بعد دوري، اريد العب دوري ابطال على هذا الاداء وعلى هاي التشكيلة وعلى هذا المستوى العظيم. اريد العب دوري ابطال، اخذ دور الابطال مشي. خلوني بعيدوا المجموعة، عيدوا المجموعه. اريد العب مجموعة تضم السيتي وبايرن ميونخ وميلان. جيبوا لي اياهم، جيبوا لي اياهم. اريد اطلع الاول على المجموعه، دور الابطال. برشلونة لو ما ادري من يجي، على هذا الاداء وعلى هذا المستوى وعلى هذا التقديم وعلى هاي التيكه، ابطال رايح مشي، والله مشي. ابطال، اريد الابطال. ما أدري.